البلاد كاملين تسمعوا داك ال discours ديال وراه هادو غا حوايج الدار، تقدري تلبسي اللي بغيتي حيت اصلا ما تيشوفك حتى واحد. وبطبيعة الحال جينا باش اننا نبدلوا هاد الفكرة هادي، ماشي غير بوحدنا، وانما جبنا لكم واحد ال brand اللي ماشي غير جات وتقادات، وانما الفكرة كانت عندنا اكثر من عام. والسؤال اللي كان عندنا واش نزعموا على هاد ال niche ولا نزيدوا مازال نصبروا. ولكن هنا سولنا راسنا علاش غادي نزيدوا نصبروا، حنا كلشي متوفر عندنا، سواء ال knowledge، افكار، وحتى les contacts. ماشي غير جينا وقلنا بلي راه غادي نديروا brand، ولكن كان عندي التجربة اللي كافيه وخلاتني نستافد من بزاف ديال الحوايج باش اخيرا نخرجوا لكم بولور واللي ماركة 100% بنات، واللي غتلبس منها سواء اللي مزوجه ولا اللي ما مزوجه. حاولنا نرجعوا جميع الفئات. اول collection خدمنا ال processus ديال هذا ال brand خدا لنا تقريبا 3 شهور باش انه نوجدوه، حيت خدينا الوقت الكافي ديالنا باش اننا نوجدوا كل حاجة باش يجي هذا النهار اللي غتطلق فيه هذه الماركة واللي هو اليوم. حيت بيلور ما غاديش تكون غير ماركة وصافي، وانما غادي تكون community، حيت جا الوقت فين غادي نخليو كل بنت تلبس على ذوقها وبستيلها الخاص. وبما انه عشتوا معنا المراحل كاملين، فراه دابا جا الوقت فين غادي تكتشفوا معنا اول collection، واللي تقدروا انكم تدخلوا للموقع الالكتروني ديالنا وتكتشفوا قطعه بقطعه، وحتى الاثمنه راه مناسبة لكل شيء. وما تنساوش انكم تدخلوا la page انستغرام ديالنا واللي غيتلونساو فيها les articles كاملين، ولا حتى الا بغيتو تقدروا تدخلوا الواتساب وغتلقاو كاتالوج فيه les articles بالاثمنه ديالهم.